الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. اليوم غنكملوا ان شاء الله الحلقه اللي فاتت غنكملوا داكشي اللي كنا درناه. كنا تكلمنا على السيمي كونديكتور تيب بي وتكلمنا على السيمي كونديكتور تيب ان. الوغ دابا غادي نديروا لا جونكسيون بي ان. داكور، دابا غنتكلموا على لا جونكسيون بي ان اشنا هي. فوالا دونك la jonction P1. Voilà, donc la jonction P1. Définition. Et je par exemple. La jonction P1 tout simplement. Je prends un exemple. La jonction P1 ساهله بزاف. اشنا هي لا جونكسيون P1؟ هي كناخذ هذاك الشيء مالك كنت قلت لكم مهم بزاف. دونك كناخذ سيمي كونديكتور تيب بي كنديرو مع كونتاكت، كنديرو في كونتاكت مع السيمي كونديكتور تيب 1. الكونتاكت اللي بيناتهم كيتسمى جونكسيون بي 1 تو سامبلومون. دونك شنو هو؟ نعطيو واحد لا ديفينيسيون. دونك سي لو كونتاكت، سي لو كونتاكت entre semi-conducteur type P et semi-conducteur type 1. D'accord, on se met la jonction P1. Voilà. Donc je vais bien. Voilà. Donc là, on a le semi-conducteur type P. On a le semi-conducteur type P. Voilà. Voilà. Le semi-conducteur type P. D'accord. Quand on a un dopé par le bord, donc un dopé par le bord, on va quand moi. Voilà. كنا قلنا بانه عندي لي ترو لي زيليكترون تيرميك، يعني لي بورتور دي شارج موبيل. دونك عندي اتونسيون، كنا قلنا بانه عندي لي ترو هما لي ماجوريتير ولي زيليكترون هما لي مينوريتير. عندي ترو ماجوريتير دونك هادو داكور ماجوريتير، وعندي الكترون مينوريتير. Voilà. Donc alors moi, trop plus des électrons thermiques. À l'état normal. Donc là, on dit le contact. D'accord, on dit le contact. يعني كنديرو كونتاكت مع السيمي كوندكتور تيب 1. فوالا. دونك كنديرو كونتاكت مع السيمي كوندكتور تيب 1. هنا كندير السيمي كوندكتور تيب 1. داكور. اللي هو كندوبيو بيان سور بلاكسوميك. دونك هنا عندي لاكسوميك دوبون. بيان سور عندي لي بورتور دي شارج موبيل. كنا قلنا بانه عندي لي زيليكترون هما لي ماجوريتير ولي ترو هما لي مينوريتير. عندي لي زيليكترون ماجوريتير ولي ترو هما لي مينوريتير. فوالا دونك هادو كونتاكت لي بيناتهم، هادو كونتاكت لي بيناتهم كيتسمى لا جونكسيون بي 1. كيتسمى جونكسيون بي 1. فوالا تو سامبلومون. داكور. فوالا لا جونكسيون بي 1. دونك هاد سميتو هاد لا جونكسيون هادي كناخدها في ليطا نورمال. يعني كناخدها في ليطا فاش كتكون يعني فاش ما كنربطوها حتى مع حتى شي جينيراتور. فاش ما كنديرو مع حتى شي جينيراتور كناخدوها بحال هكا. دونك فاش ما كنديروه مع حتى شي جينيراتور كتسمى ليطا نورمال. يعني او بيان كتسمى لا جونكسيون اوفيرت. كتسمى لا جونكسيون اوفيرت. لا جونكسيون اوفيرت يعني ما كتخضع حتى هادشي ما عندها، يعني ما عندها حتى شي ليزون مع الجينيراتور، مع شي جينيراتور. داكور. فوالا دونك هذا هو السيمي كونديكتور. هذا هو سميتو نديرو واحد التيتر. هنا نديرو واحد التيتر لا جونكسيون بي 1.
jonction. Voilà, donc هادشي راه فالابل راه صحيح حنا نديرو jonction P1 donc on est la jonction donc voilà jonction P1 كيكون عندي سيمي كونديكتور تيب بي كوتي دوبي ودان كوتي كيكون عندي سيمي كونديكتور تيب 1 دوبي داكوغ بور الكورون اللي كيدوز ليا في لا جونكسيون غنهتمو بالكورون ديال لي شارج موبيل كيبوش يعني ما نهتموش بلي شارج فيكس هذا خصهم يكون بوغ داكوغ ما نهتموش بهم on va pas s'intéresser on s'intéresse sur le courant des charges mobiles qui bougent donc à ce point là donc on va s'intéresser donc on va s'intéresser sur le courant des charges mobiles qui bouge. D'accord, qui bouge. Sur ta bête. Voilà. On va s'intéresser sur le courant des charges mobiles qui bougent. Parce qu'au moment où on est responsable du courant qui doit se lier à la jonction. D'accord. D'abord, on a une jonction P1 polarisée. On a une jonction P1 polarisée. Jonction P1 polarisée. Jonction P1 polarisée. Voilà. نديرو واحد ديفينيسيون. شوف اش هي لا جونكسيون P1 بولارايزي. شو سامبلومون كناخذ واحد الجينيراتور كنديرو معاها دونك كندير معاه واحد الجينيراتور داكوغ باش كندير معاه واحد الجينيراتور بيان سور جينيراتور دو طونسيون كونتينيو خص يكون ستابيليزاسيون اليمونطاسيون ستابيليزي دونك كنديرو معاها كونتاكت معاها دونك شنو هي لا جونكسيون بولارايزي داكوغ ولكن فاش كندير داك الجينيراتور كنابليكي عليها واحد طونسيون ولا ابليكيت واحد طونسيون صافي بانني كنابليكي واحد الشون اكستيريور. Autrement dit, appliquer une tension et appliquer un champ extérieur, tout simplement. D'accord. Voilà. Donc, la jonction va être soumise à un champ extérieur. Champ extérieur. Donc, par exemple, appliquer. Donc, autrement dit, on va mettre la jonction en contact avec une alimentation stabilisée. Une alimentation stabilisée. Ou bien sûr, générateur de tension continue. Voilà. Voilà, donc, on a une explication. Donc, on a la jonction d'Yali. La jonction d'Yali. Voilà. Un semi-conducteur type P ou un semi-conducteur type 1. À contact élimination. Or, quand on a un bord, quand on semi-conducteur type P, quand on peut par le bord. Il y a un accès à un bord vers le côté. D'accord, vers le côté. Le bord, on voit qu'on doit. On a la semi vers le côté à l'avancement. On doit. Et ainsi, bien sûr, on a les porteurs de charge mobile, les trous et les électrons.
داكور au niveau de la jonction كيكون عندي واحد la tension VB. La tension VB c'est la barrière de potentiel. Tension de la barrière de potentiel. Tension de la barrière. Voilà, c'est la barrière de potentiel. De potentiel. Voilà, هو VB. D'accord. هنايا شوف معايا مزيان عافاك نريد تركز معايا مزيان عافاكم الدراري كيك شوز اللي هو تري امبورطون. هنا عندك في السيمي كوندكتور تيب 1 دي ماجوريتير لان هما لي زيليكترون. هنايا كيكون عندي واحد لو شون انتيريور. هنايا كيكون عندي واحد لو شون انتيريور. داكور انتيريور. كيكون عندي واحد لو غراديون دو كونسونطراسيون. هنايا كيكون عندي واحد لو غراديون au niveau de la jonction كيكون عندي gradient de concentration. D'accord. شوف le gradient de concentration. الدور ديالو هو équilibre ليا ما بين les deux semi-conducteurs. كيدير ليا l'équilibre ما بين semi-conducteur type B و semi-conducteur type 1. عندي هنا لي ماجوريتير قلنا هما لي زيليكترون وهنا لي ماجوريتير هما لي ترو. داكور. ولي مينوريتير شوف هنا عندي لي ماجوريتير هما لي زيليكترون ولي مينوريتير هما لي ترو. وهنايا لي ماجوريتير هما لي ترو ولي مينوريتير هما لي زيليكترون. يعني شنو كنلاحظوا الدراري؟ كنلاحظوا انه الالكترونات كاينين هنا بزاف، هاد الكوتي كاينين بزاف وهنايا في هاد الكوتي كاينين غير شويه. الدور ديال الكراديون دو كونسونطراسيون هو يعني كيدير لي ليكيليبر ما بين هنا وهنا. يعني لي زيليكترون اللي كاينين بزاف هنا غيديفيزيو ليا فيغ هاد الكوتي باش يتخفوا شويه. داكور. اكوز دو غراديون دو كونسونطراسيون اللي كنعتبروه بحال واحد لا فورس. داكور. كنعتبروه بحال واحد لا فورس. دونك يدير لي ليكيليبر ما بين هنا وهنا. لي زيليكترون ماجوريتير كاينين هنا فون يديفيزيو ليا في هاد الكوتي لا باش يكون اكيليبر. ولي ترو لي ماجوريتير هنا غادي يتحولوا ليا لهاد لو كوتي اكوز دو غراديون دو كونسونطراسيون باش يولي ليا ليكيليبر اونتر لي دو ريجيون. داكور. فوالا. دونك هنايا دونك الا بغيتو راه كاين واحد الموفمون غتكون عندي واحد الموفمون ديال لي شارج موبيل. بيان سير حنا كنديسكوتيو لي شارج موبيل. الماجوريتير والمينوريتير هما كنا قلنا انهم شارج موبيل يعني ريسبونسابل على الكورون اللي كيدوز ليا في الجونكسيون. يعني هنا قلنا ان لي ماجوريتير يمشيو ليا من لا زون بي كونسونطري فيغ لا زون مو كونسونطري. دونك لي ماجوريتير دونك on aura un mouvement des charges mobiles de la zone plus concentrée donc non plus concentrée vers la zone moins concentrée. Oh, voilà. Donc maintenant, les électrons, ils diffusent le côté 1 vers le côté P. Donc les électrons, ils diffusent le côté 1 vers le côté P. Ou les trous, le côté P vers le côté 1. Comme ça, on aura un mouvement des particules thermiques. D'accord. Voilà الشباب. دوك هذه اتونسيون. شوف راه باقي ما بولاريزيناش. داكور. خدينا غير في لي طون نورمال باش تعرفوا اشنو كيوقع ومن بعد عاد باش نبولاريزيو. داكور. دونك حنا بغينا ناخذوا غير باش تفهموا او نيفو ميكروسكوبيك اشنو كيوقع عاد باش نديروا لا بولاريزاسيون. دونك فوالا كانت هذه نهايه الحلقه. تبداو معايا الحلقه الجايه ان شاء الله اللي غندير فيها لا بولاريزاسيون. لحد الساعه باقي ما تكلمتش على لا بولاريزاسيون. دونك الحلقه الجايه غنتكلم على البولاريزاسيون. فوالا الدراري السلام عليكم الله على ديالات هذه ودائع ونشوفكم الحلقه الجايه ان شاء الله.